وصلنا لفقرة أبو الحروف. لازم تحكوا معنا على 0788 95 3 95 3. بتقدروا تعلقوا كمان على الحروف اللي بنعطيها. بنعطي مجموعة من الحروف بدكم تطلعوا منها 3 كلمات. يلا عم نستنى في منكم الاتصالات عشان تربحوا معانا وتفوتوا معانا على السحب على جائزة قيمة مقدمة بنهاية البرنامج. يلا على 0788 95 3 95 3 رنوا علينا. ناخذ اتصال ونشوف شو راح يطلع كلمات مع إياد. إياد مساء الخيرات. كل عام وانت بخير. وانت بخير يا رب. كيف أمورك؟ تمام الحمد لله، شو أخباركم؟ تمام التمام. يلا يا إياد جاهز؟ إن شاء الله. يلا يلا. هاي الأحرف كالآتي: ظ ظ ضاد. نعم. عين. نعم. لام ميم. ميم ميم. علم. حلو. لمع. حلو. ظلم. الله يا عليك. سلام، فخم يا إياد، أبدعت. إن شاء الله ما حدا يظلمكم بالدنيا. إن شاء الله، أمين أجمعين. شكرا لك. يلا كمان اتصال من ريما. ريما مساء الخيرات. ريما نور، أهلا وسهلا. كيفكم؟ أهلا أهلا، شو الأخبار؟ والله تمام. يلا جاهزة؟ أكيد. يلا. ميم ميم عين عين فاء فاء باء باء نون نون. مبدئيا بن. حلو 100%. عنب. عنب صحيح. عن عن برضه مع 100%. مين اللي جنبي؟ شو اسمه يا ريما اللي جنبي اللي بيقدم معي البرنامج؟ معين طبعا. برضه بتزبط. تمام، شكرا يا ريما. عايش بتشجعني كانت مرة؟ مش عارفة مرح ايش كثير بتشجعي يعني معن جو معن عشو يعني عفوا. شكرا مرح، شكرا. أنا ما بغار. لا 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 لا, لا. جمان، يا جمان مساء الخيرات. مساء الخير. مساء الخير. أهلا وسهلا. شو الأخبار؟ إن شاء الله تمام. تمام التمام. الحمد لله. كل عام وأنتم بخير. وأنت بألف خير يا رب، ينعاد علينا وعليك بالصحة والعافية والسلامة. يلا جاهزة؟ إن شاء الله جاهزة. يلا يلا. الأحرف: صاد راء باء قاف. okay. صرب. تمام. برص. تمام. okay. صبر. الله حلو، عليك. فاخم. انت معاك الورقة صح؟ لا بالسيارة بس. نفس اللي مكتوبين عندنا. نفس المكتوبين. شكرا يا جمان. طيب هالة. مساء الخير. مساء النور، كيف حالك؟ الحمد لله تمام. يلا جاهزة؟ يلا يا هالة. ميم. طيب. طاء. طاء. واو عين لام. اوف. تقدر تستخدمي 3 حروف منها، سهلين كثير. 3 كلمات بدك؟ 3 كلمات. طول. طول. okay. علم. علم. وعل. تمام، بس الطاء مش بدك ما استخدمتيه. بلا طول حكيت. صح، وطلع برضه بتزبط. وطلع. وطمع 100%. الله عليك يا هالة. يا هالة، شكرا لك. يلا هي معنا اتصال. أنعام. ايوه هلا حبيبتي. اهلا وسهلا فيكي. يعطيكم العافية. الله يعافي عمرك. بحب صوتكم كثير. تسلمي تسلمي، هذا من لطفك. والله العظيم عم بلف دوالي وعم بتسلم. صحة وعافية. يعطيكي ألف عافية. يلا جاهزة؟ تفضلوا. يلا الأحرف كالآتي: ياء. أيوة. باء. أيوة. قاف. قاف. لام نون. لا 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 لا، في قلب معاكي. صح، قلب. اها، في لبن إذا بدك. لقب. لقب. تمام. yes، لبن. حرف الياء ما استخدمناه. قلبي، قلبي مثلا. مزبوط. وإذا بدك من لبن شيلي الباء وحطوا ياء، شو بتصير؟ اسم واحد. لين. yes، لين. 100%. سلمينا عليها لين. حبيبتي حبيبتي. شكرا يا انعام. هلا. ناخذ مجد. مجد. مرحبا. هلا والله. شو اخبارك؟ شو اخباركم؟ هلا هلا بالغالي. مجد انت من وين عم تحكينا؟ بالسيارة ركب هلا مشغل ومحرك. وين محرك؟ انا هلا ضاحية الرشيد بالضبط. ايه هذا عنا. تفضل ميل ميل عن جد. يلا اهلا وسهلا، والله بتشرفنا. يسعدكم. يلا جاهز؟ يلا يلا تفضلي. يلا الاحرف كالاتي: تاء عين ميم كاف قاف. كاف قاف. اها. قول تم. تم. تم، هي أول واحدة. تم. حنين شو بتسوي بالمستمعين؟ لا شو بسوي بمعن؟ قمع. قمع. صح. وانا معك. ولكن برضه في لكم. في ايش؟ لكم؟ ما في لام. ما في لام؟ لا. كم في كم؟ في كم. كم. كم برضه بصير. فخم يا مجد، شكرا لاتصالك. يلا انتم كمان بالتعليقات من الحروف اللي حكيناها اكتبوا كلمات. ما تنسوا تعملوا like، share، subscribe، وتشغلوا جرس التنبيهات لمزاج FM. أحلى إذاعة يا مزاج.